كيف بتعرف انه المسيح هو اله هيدا الكون؟ تقرأ بالانجيل المقدس بخبرك انا هو طريق الحق والحياة. انت اليوم ما في حدا بيعطيك الخلاص والحياة الابدية غير يسوع المسيح. يعني هول من وين انت بتقراهم؟ من الكتاب المقدس. بس في حقيقة واحدة ما في غيرها. عندك الحقيقة وعندك الشيطان، ما في بيناتهم. يا بدك تمشي بطريق الحق والحياة لتوصل للرب يسوع المسيح ويعطيك الخلاص والحياة الأبدية. الخلاص والحياة الأبدية يعني أنت بتخلص من ذنوبك، من خطاياك، بتتوب وتخلص منها. والحياة الأبدية ما منموت تروح على الهلاك، بيكون عندك حياة تاني مع الرب يسوع المسيح. هيدا هو حياة الأبدية. ما بتموت أنت جسديا، جسدك بيموت، بس أنت كروح بتكون بالسما. كرمال هيك نحن دائما بنصلي لحتى الرب يسوع المسيح يغفر لنا ويغفر خطايانا، لحتى نستاهل الخلاص والحياة الأبدية. بحبكن كتير. باسم الآب والابن روح القدس إله واحد آمين. بحبكن.